أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وبعث فينا رسولا من أنفسنا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة وإخواني الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من بواعث الغبطة والسرور أن قمت أمام ساداتكم لإلقاء كلمة حول دور العلماء في إصلاح المجتمع. أحبتي في الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. وهذه الطائفة هم أهل العلم بكتاب الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. هذه الطائفة هم أهل العلم بكتاب الله العاملون بشرع الله الذين أفنوا أعمارهم في فقه الكتاب والسنة، العاملون بدين الله والداعون إليه بالحكمة والموعظة الحسنة، لأنهم ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا ولكن ورثوا علما، فمن أخذ به فقد أخذ بحظ وافر. أيها المستمعون الكرام، للعلماء دور فعال في إصلاح المجتمع. قلت الظواهر المرضية التي تشتكي منها المجتمعات كالخمر والمخدرات والسرقة والزنا والقتل والنهب والرشوة والغش وغير ذلك من الأمراض التي لا شفاء لها إلا في كتاب الله الذي يهدي للتي هي أقوم. ولا ينقل هذا الشفاء إلى الناس إلا العلماء الربانيون، ولا يستغني عن العلماء إلا من استغنى عن الدين، كما لا يستغني عن المال إلا من استغنى عن الدنيا. أحبتي في الله، فمن أراد الطريق إلى الله وسلوك منهج الأنبياء فعليه أن يلزم غرز العلماء، وهم السلسلة الموصلة التي إلى صاحب الشريعة، لأنهم كالمصابيح التي يهتدى بها في ظلام الدجى، وهم السلسلة الموصلة التي إلى صاحب الشريعة، إذ بهم وصل شرع الله إلينا. أحبتي في الله، بالعلماء صلاح الدنيا والدين، ولكننا نحتاج إلى صلاح الدين أكثر من صلاح الدنيا. كما قال الإمام أحمد رحمه الله: الناس محتاجون إلى العلم، الناس محتاجون إلى العلم أكثر من حاجتهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، والعلم يحتاج إليه بعدد الأنفاس. وفي الأخير ندعو الله أن يجعلنا من العلماء الربانيين والمصلحين الذين لهم دور هام في إصلاح المجتمع. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. شكرا. والمتصاب